السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. اليوم البنات ان شاء الله غندير معكم واحد الوصفة ديال طريقة تخمير الخضر، لانها طريقة صحية البنات. وانا كنت فايت ليا درت معكم واحد الفيديو ديال الكيفير، يعني تخمير الخضر كي يعني عنده نتيجة بحال داكشي اللي كيعطينا الكيفير على الصحة ديالنا، مثل خاصة التهاب القولون. وما أدراك ما التهاب القولون البنات، لأن ما نقول لكمش المشاكل اللي كيجيو من هذا القولون هذا. يعني أغلبية المشاكل ديال الصحة كنأكد لكم البنات كيجيو من التهاب القولون ديالنا. تخمير الخضر شنو اللي كيوقع؟ غادي نوريكم الطريقه. اليوم غادي ندير معكم تخمير ديال الملفوف. علاش اختاريت الملفوف؟ لان ان شاء الله ملي غادي يوجد غادي ندير معكم واحد الوصفه فرنسيه تقليديه قديمه جدا كيديروها بالملفوف المخمر. طريقه يعني وصفه صحيه ولذيذه جدا، وانا متاكده ان شاء الله غادي تعجبكم البنات. كنقولوا ليها لا شوكروت هنا في فرنسا، في واحد المنطقه ديال الشرق الفرنسيه لالزاس. دونك اليوم غندير معكم الطريقه ديال تخمير الملفوف. منين غادي يوجد باذن الله الا ربي طول العمر غندير معكم لا شوكروت، الوصفه اللي كيديروها هنايا في فرنسا. كما قلت لكم البنات، التخمير ديال الخضر، يعني شنو كيوقع؟ غادي يكون واحد الصراع ما بين البكتيريات النافعه والبكتيريات المضره، وباذن الله باش كنعرفوا بان يعني الوصفه ديالتنا ناجحه والتخمير ديالنا ناجح. ملي غادي نحلوه، لان خصنا نخليوه 4 ديال الاسابيع تقريبا شهر. ملي غنحلو يعني العلبه اللي غنكونوا درناها فيه، الا لقينا بان ما فيهش الخضوريه، ما فيهش، غادي نعرفوا بان الخضره ديالتنا تخمرات بطريقه صحيحه. ومنين غادي تاكلوا هاد الخضر هادو اللي غتكونوا خمرتوهم ل4 اسابيع، غادي يعطيوكم كل ما هو مفيد للذات ديالنا، خاصه للقولون، يعني البكتيريات الصحيه اللي غادي تنفعنا باش تخلي القولون ديالنا يدير الخدمه ديالته، وبيان سور اللي غادي تمنع بزاف ديال الامراض. انا كنت هضرت لكم على المشكل ديال القولون والامراض ديالو وشنو كيعطي. كنت هضرت لكم كاع يعني درت بالديسان. ان شاء الله غنحط لكم لو لين ديال لا فيديو ديال الكيفير، لان هضرت بزاف على هذا الموضوع هذا. دونك نتمنى ان شاء الله تجربوا وتبداو تخمروا الخضر في البيوت ديالكم، لانها صراحه طريقه صحيه. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais faire avec vous la lactofermentation du chou, parce que j'envisage de faire une choucroute après. Donc j'ai choisi le chou aujourd'hui comme légume. On passe tout de suite aux ingrédients. اشنو غادي نحتاج البنات؟ عندي هنايا واحد الملفوف، ها هو. واحد الحاجه خصني نقولها لكم، ما كتغسلوهش البنات، لان الا غسلتوه كتكونوا حيدتوا ليه كاع داك يعني دوك البكتيريات اللي خصهم يخدموا. حنا ما غاديش نغسلوه، حنا غنخمروه هكذا، كنحيدوا ليه غير الورقه الاولى، الورقات الاولين، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش كيتقطع هنايا، كيفاش كيصاوبوه باش يصاوبوا له شو اللي غادي يعطينا هاد لا شوكروت. دونك غنحتاجوا لهذا الملفوف واحد، وعندي هنايا 30 غرام ديال الملح. انا اختاريت هذا الملح هذا ديال الهيمالايا. خصكم ديروا الملحه اللي ما فيهاش مواد حافظه. بالنسبه للدول العربيه حنا الحمد لله عندنا الملحه الحيه تستعملوا، يعني الا بغيتوا ديروا تخمير الخضر غتستعملوا الملحه الحيه، لانها طبيعيه ما فيهاش مواد حافظه. وعندي هنايا واحد شويه ديال الكمون حبوب، وعندي هنايا شويه ديال البزار مخلط، بزار احمر خضر، البها يعني الفلفل الاسود تقدروا ديروا غير الاسود الا عندكم. وهنايا كاين شي حبيبات ديال القزبر. دونك pour faire mon chou
que je vais faire pour la choucroute après. J'ai besoin d'un chou et si j'ai 30 g de sel et si j'ai le sel de Himalaya, il vaut mieux choisir du sel, la fleur de sel, ou il faut pas que ça soit du sel normal. J'ai quelques graines de cumin et j'ai ici un mélange de 5 baies. Donc on passe tout de suite à la réalisation. كما قلت لكم البنات غنحيدو غير الورقه الاولى. Donc on enlève les premières feuilles. Donc le chou, il faut pas le laver. Il faut garder il faut laisser les germes qu'on a dans le chou. Et donc si on le lave, on lui enlève tout. غادي نقسموه على جوج البنات. ومن بعد غادي نحاول نحيد له هاد الوسطاني هذا، ما عنديش غرض به. انا اليوم غنديرو في الكسعه البنات، لان غادي نوريكم علاش، لان مازال خصني نخدمو بحال الا غنعجنو. اختاريت هذا البنات باش كيتقطع ليا رقيق. هانتوما باش ما يذبنيش بالموس، سي با فريمون براتيك. Donc regardez, j'ai choisi de couper avec l'économe. Ça me donne vraiment le chou qu'on achète dans les magasins spéciaux. Et ça me permet d'avoir des trucs comme ça, fins. لان هنا البنات لا شوكروت يعني الا مشينا نشريوه واجد كيكون فريمون هكذايا رقيق. وانا عجبتني هاد الطريقه هذه بهذا، كيعطيني يعني نتيجه مزيانه. هانتوما كي كيخرج صراحه. غادي نكمل التقطاع ديالو ونعاودو نرجعو. هانتوما البنات كيفاش كيتقطع بهذا ليكونوم هذا، الصراحه والله العظيم الا النتيجه هكا بغيتها، يعني هكذا كيتباع الصراحه. هكا هما عندهم لي ماشين سبيسيال، يعني لا شوكروت اللي كتباع كيكون عندهم لي ماشين سبيسيال باش كيقطعوه. والحمد لله انا فكرت في هذا، يعني كنشوف لي فيديو في اليوتيوب الفرنسيين اللي كيصاوبوا لو شو هكا كيقطعوه بالسكين، وانا جاتني الفكره بهذا. الحمد لله عطاني نتيجه هائله، ان شاء الله تستافدوا منها. Donc vraiment c'est une bonne idée de le couper avec un petit économe. Ça donne vraiment le chou comme on veut pour la choucroute. البنات قطعت لو شو ديالي، هانتوما ما شاء الله جا رقيق. هذا الشيء اللي بغيت انا، هاد النتيجه هذه هانتوما بغيتو هكذايا. لان في الحقيقه هاد الوصفه اللي بغيت ندير ان شاء الله معكم من بعد لا شوكروت كتجي خص لو شو يكون هكذا، يعني هما كيقطعوه بدي ماشين، وانا جاتني الفكره الحمد لله. ودابا البنات اش غنديرو؟ دابا غادي ندير الملح، غادي ندير الملحه ديالتي. علاش؟ لان غادي نخلي هاد الملحه دابا باش كتطلق لينا الماء، كتخلي لو شو ديالنا يطلق لينا الماء، باش من بعد غادي نوريكم كيفاش كنخدموه. نديرو ليه الملحه ونخليوه. الملحه كتساعدو باش يطلق داك الماء ديالو. Donc j'ai mis le sel. Franchement, je suis très contente du résultat, de la façon dont j'ai coupé le chou. Je m'attendais pas à ce résultat. Regardez, c'est vraiment le chou pour la choucroute, hein. Vous êtes d'accord avec moi? Donc البنات غادي نخليه يرتاح واحد نص ساعه حتى ساعه. تقدروا ديروه البنات في الليل وتخليوه يرتاح الليل كامل مزيان باش كيطلق لنا الماء مزيان. انا غادي نخليه دابا غير واحد ساعه المكانه ونعاودو نرجعو باش نكملوا الوصفه ديالنا. Donc je vais le laisser macérer un petit peu dans le sel, avec le sel pendant 1 heure. البنات بعد ما خلينا الملفوف ديالنا ارتاح باش دخلت لنا فيه ديك الملحه، اش كنديرو؟ غادي نخدموه بهذه الطريقه هذه. Donc on va essayer d'écraser notre chou pour faire sortir tout le jus.
دونك سي لو سيل لو فيت كي va faire sortir l'eau. هذاك الملح اللي درنا فيه البنات هو اللي دابا اللي كيخليه يطلق لنا داك الماء، وكنحاولوا نعجنوه. علاش درتو في القصعه؟ باش نعجنو لكم مزيان البنات، نديرو به رغيفات. كنعجنوه بهذه الطريقه هذه البنات، نحكوه مزيان. على فكره البنات باش يكون التخمير يعني ناجح، خص يديكم يكونوا نقيين، وياكم شي زغباطيح ولا يعني اي حاجه غريبه غادي تخسر لينا التخمير ديال الملفوف ديالنا. شوفوا تبارك الله مخرج الماء مزيان. vous voyez tout l'eau qu'il a dégagé là. ومن بعد البنات كنديروا هذاك حبيبات الكمون وهذوك حبيبات ديال الفلفل الاسود، كنخلطوه مزيان مع هاد الحبيبات هادو. تقدروا تزيدوا فيه ورقه سيدنا موسى، يعني اللي بغيتو. انا غنكتفي غير بهذا. ومن بعد البنات اش غنديروا؟ غادي نحاولوا نعصروه، لان هذاك لو جو غادي نديروه من بعد فوق لو شو. دونك j'essaie d'enlever l'eau avant de le mettre dans le bocal. ودابا البنات غادي نديروا لو شو ديالنا في واحد القريعه باش غتعرفوا بالنسبه للتخمار ديال الخضر. ما كنحتاجوش نعقموا يعني القراعي، بلا ما نعقموهم، نغسلوهم مزيان، نحاولوا ندخلوه مزيان. اوبس، نحاولوا ندقوه هكذا البنات باش ما كيبقى ليناش دوك الفراغات ديال الهواء. هانتوما البنات دخلت لو شو ديالي كامل، كنحاولوا ندقوه هكذايا شي حاجه تكون نقيه. هانتوما لو شو كامل عطاني هاد الشيء هذا. ومن بعد البنات هذاك الماء اللي خرج منه اش غنديروا ليه؟ غنكبوه وغادي نسدو القرعه ديالنا. فوالا غادي نخليوه دابا البنات ان شاء الله كما قلت لكم 4 ديال الاسابيع باش هانتوما دابا ان شاء الله ملي غادي يخمر غادي يطلع حتى لهنايا. وشي مره يقدر الا خدم مزيان كيقدر يخرج، كيبقى يخرج ملي كيوليو لي غاز كيقدر يخرج لينا الماء من هنايا. المهم حنا غنشوفوا. انا غنوريكم واحد درتو عنده دابا عنده اسبوعين. هانتوما طلع بزاف حيت درت قرعه صغيره وطلع لي كان هنا، كان غير هنايا وطلع دابا حتى لهنا، دار الماء ديالو طلع حتى لهنا، لان هذا راه صافي بدا كيختمر ان شاء الله. غادي نخليه مازال خاصو اسبوعين باش يكون ان شاء الله واجد. نشوفوا ان شاء الله البنات ملي غادي يكمل ليا لوشو ديالي في التخمار غادي نوجد معكم ان شاء الله الوصفه اللي قلت لكم، وصفه فرنسيه كيقولوا ليها لا شوكخوت. يعني وصفه هائله، غادي تشوفوا ان شاء الله واحد الوصفه تقليديه كتجي هائله. ونتمنى ان شاء الله البنات تكونوا استفدتوا من التخمار ديال المهم اون جينيرال ديال الخضر. انا اليوم درت معكم لوشو، باذن الله غندير معكم طريقه تخمار الخضر الاخرى، الجزر، القرعه، لانها مفيده للصحه
Donc notre chou, je vais le laisser se préparer pour la choucroute parce que j'ai envie de faire une choucroute pour après. Donc j'espère que vous avez aimé la vidéo, que vous avez eu des idées pour faire lactofermentation de vos légumes parce que c'est trop bénéfique pour la santé. En attendant une autre recette, je vous dis à la prochaine sur ma chaîne et à bientôt. في انتظار وصفة قديمة وانتظار نتسناو الوش ديالنا يدير، ومن تما ان شاء الله غادي نديرو فيديوهات اخرين باش ندير معكم هاد الوصفة الفرنسية. كنقول لكم الى اللقاء البنات.